عسلامة ومرحبا بكم. اليوم تبارتنا كسكسي بالدجاج والحمص، فطور خفيف ويحضر فيسع. اول حاجة عملناها قلنا الفلفل يتقلوا باش يفوحولنا الزيت، بعد نحوهم على جنب ونحطوا راس بصل مقصوص. نغسلوا طريفات الدجاج، ننظفوهم بالقدا ونحطوهم مع البصل. وهنا حطيت زوز مغارف ونص كبار طماطم معجونة، هرست قرن فلفل شايح ومعاه فلفل أكحل، زدت معاه مغرفة فلفل زينة كبيرة ومغرفة صغيرة ملح، ونحركوا كله مع بعض. يتقلى شوية ونمرقوا بالماء سخون. خديت الكسكسي وفوحته كركم وزيت وفلفل أكحل، حطيته فوق. حطيت بطاطا الصمت في الماء باش نقلاها، وهذا الحمص قاعد يطيب في الماء والكركم وشوي ملح. وهنا وصفتنا حضرت كسكسي بنين وخفيف وما يشدش الوقت، وان شاء الله عجبتكم دبارة اليوم، وبالسلامة.